حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير. اذكر فاكهة تقدر تاكلها بلقمة واحدة. الموز. الحارس الذي لا يهاجم الشر من كهفه خلق مثل غارق المر عبر الطريق نحو الحقيقة فلا مكان. حييكم من قلب بغداد، الله حيو. ألف مبروك بنجاح نجحت هاي السنة. احكي، قول مقتدى الصدر، قول عافية بعد. هاي السيارة جبناها لك. بمجرد ما تدوس الهورن تنفجر. افتهمت؟ اوكي. الله وياك محروس. هسه بك يا بنتي يا فلانة، اختار بين العمل وانا. هسه بك يا بنتي يا فلانة، اختار بين العمل وانا، بس ما اريدك حيرانة سهران ون. هذا حيدر يقول لي امشي ولي. ليش حيدر؟ انا ولي؟ انت كاتب لي ولي، انت ولي. ماكو ولي الا علي والريد قائد شرشري، ماكو ولي الا علي والريد قائد جعفر. هذا انا اقول لك مع السلامه حيدر. حيدر. احلفي باغلى حاجه عندك، اللي هقوله لك مش هيطلع بران. وشرفي. احنا هنهزر؟ ولك وين تروح تشرد لو تجر اذنك ندامة. الزلم الخش الزلم، الزلم الخش الزلم، الزلم الخش الزلم، الزلم الخش الزلم. Mi gente, llegaron los nuevos abanicos aquí al éxito el accesorio a 1200 pesos. Son potentes, son remueve el negocio, vaquea. Agárralo que se va, agárralo, agárralo que se va. Ay, Dios mío, ay, se va, agárralo, ay, Dios mío. شباب لا حد يطبوا لهذا الفرع، في شباب يسوون شغلات لا اخلاقيه ويعطون الواحد شبس صايع بوسي. تفرفح روحك من الحار لين ماكو كهرباء، فتقرر تروح تغسل حتى شوية تنسى موضوع الحار. تفتح المي تلقاه مقطوع، طبعا تريد تشغل الماطور تتذكر كهرباء ماكو، وبهاي الحالة تضوج وين تطي وجهك، فتقرر تلزم تليفونك حتى تشوف لك مسلسل او فيلم، تلقى الانترنت تعبان وبالقوة يحمل، فتقرر تفرش سجادتك حتى تدعي عليهم، تتذكر المي مقطوع شلون توضى. اوكي علاء الابراهيمي ماخذ شخصيه المطي. زين مثلك قرد وصف. بس اني لك الناس تفوت تدفع فلوس حتى تشوفني بالزوراء، انت موجود بالزبايل وباي شارع. نص كباب مطاعم بغداد من لحم. علاوي حلي هاي ما اعرف شلون احلها. شو 14 ناقص 9 ما اعرف مشرع على حسام. حسام حسام حلال الفروحة ما تعرف تحلها. رايح هسه 14 ناقص 9، 4 ناقص 9 يصير ناقص 4 9 نتداين، نتداين هذا يصير صفر، هاي يصير 14. هسه يصير عندنا 14 ناقص 9. شلون؟ مصطفى، شلونك؟ اهلا، منو حضرتك؟ ايناس الخالدي. منو؟ ايناس الخالدي. هاي منو؟ هاي منو؟ لا، منو حضرتك يا ايناس؟ حبيبي، ايناس الخالدي اللي جبتك بالمقالب. بالتنازلات؟ خراب الكتل الحسين من نعلة على والدك يا كلب. اي نتلقاه نتلقاه. بدون تسجيل. يلا سولفي سولفي. البنية السافرة. ايه. هسه لما تريد تشتري حلويات. نعم. تاخذها مكشوفة لو مغطاية؟ غطاي. رحم الله والديك، البنية نفس الشيء. بس رايك انا احترمه، بس كل عائلة لها تقاليد. حياتي، انا لو ادري بيك تطبين على الخط ما سجلت فيها. ليش؟ ليش حياتي؟ والله انت وايد جميلة وعجبتيني. اقول لك عيني. عند اصحاب يمكن 10,000 بعدتهم صارت الطعنات بي. هو بزرفينك الزرف استاذ، مسوي لك منخط. اذا رحت الفاتحة علمنا شحكي شقول. يعني ما تعرف تحكي ابويا؟ يعني اذا قعدت بفاتحة وجابوا طار الميت وهاي شلون مات الميت؟ انسحب من السيارة، انت شو تقول لهم؟ ايش جاب على السيارة؟ ايش جاب السيارة عليه؟ واذا ميت غرقان، ايش جاب على الشط؟ ايش جاب الشط عليه؟ زين اذا قالوا لك مات الله، شو تقول لهم؟ جاب على الله، جاب الله عليك. تعال انطيني حنية، شوف ايش بيا. من والدي جاي الفطر، مو ذاك عطر الأولي، دي ريحة الفاقد ولد.